ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بركة يا مسامة فسر لك المبرم توبة بركة برم توبة هل بجاء من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أجر هل بجاء من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أجر هل بجاء من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أجر وجل مدادي وأقول ما برد لك ما داري ما وجل مدادي وأقول ما برد لك ما داري ما وجل بعيداني يا كلمتين برد لك عبادنا ما دون يا ربنا يا بدر الأرض يا بدر المئات واتباخ وصلنا بزايد الأدلاخ بأخذان الأهوال والأخلاق وعطينا كرائم الأعمال تدوم بالأيام والليالي وعطينا مخالد العباد في جملات الأوقات وسعاد وافتح لنا يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي في دانا وفي زراب الأحمد الأيام والنبي والبولي والهدان من الأعواد ومن الحواد والنبي والبولي والهدان من الأعواد ومن الحواد وفي النبات من خفيف وإذا ومن غلان المدقي من المدر واقبل علينا سبا صديق العديم فلا نرى فتيعة بين العديم واغفر أبينا من الأسرار في إذاعات العدور والأزار ونجينا من الوباء النادر من الملوك من الأبرار ونجينا من فتنة الملوك ومن الدار وياتنا جوابك فأنت جارنا ونعم الجار يا أخي يا خيوم يا جبار فأنت جارنا ونعم الجار يا أخي يا خيوم يا جبار وظلي في الليل وفي النهار على النبي المجدى والمدار وعلي وسبيل النار ما غير غير على النار جاوبت بالفرقان ربي المهين ملكت نفسي وزعزعت اللحين أحس من دنيا هزار دنيا الجنان والهاد الهوى وليزف الجنان والأنياء لم في أخرايا وقاد لي بالأرض على رايا رفقني إلى الجنان الجيم ولي رواية زوزم الرجيم رفقني إلى الجنان الجيم ولي رواية زوزم الرجيم تسعى من العين والوجر كل بديع الأهلين جر أكرمني بديع بالجدر وزانني أجل بالجدر لم ينهني إلا دخل الجنة خير القصى رد علي سلمنا لم ينهني سجن ولا بعيد وعمر إلى الجنان عيد لم ينهني سجن ولا وليد وعمر إلى الجنان عيد أفضل يغفر المرهن الله ربنا ولا إله إلا الله هداني الله
وإنه البديع وخادني له بأنواع البديع برأني خالق من سواه وخادني من لا يرى سواه كتاب ربي كان لي وكنت لا ولله بإذا كنت فجعل الأقدار والمفاسد سلامة من جانب الفاسد أكرمني الله بذكره وما اختاره وليقال الأقوم فهدي الله أكرما وببقائه النبي يا سمع في بعد ذي الجلال والإكرام لقلتك مرقب الكرام إلا يقاد لا ما لم يكن ولا يكون أبدا يمكن إلا يقاد له ما لم يكن ولا يكون أبدا ممكن الله سألوك أبدا في كون جرى البديع عجابا للكون إن الذي من الإله خاص غاب عني كوني وفي خاص دلالي الله الله بلا تعالى الأمر تقبل قبضات المرؤوسات مزمن قصو بلا كاسات وخاني الغايب صبور تجارتي لدي لن تقول لم ينهني ما فاه عن الله فضلا ولا إله إلا الله يقودني للانتهاء زمني من كان لي وليصفى زمني جامعة ربي بلسان العربي بلا نهاية وتاب القدمي نزعني الإسلام من حرمتي لدى الجزائر منير رتبتي نزعني الميزان والكتاب أزمنا خدمتي لدى الكتاب تسير ما ثبت للسبع أعنى يميني عن أزل من بعيد هداني الله وزازعني إلى شواء أمري عبش المعين كل الشتان يا جليل ومسكني وكل ما أعود يا الله يا قفيز يا ذا الأمر يا فاعل الخلق معا بالغفر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة الأبد هكذا دنياي محورايا ففي عما أن يضرب الرزايا وجب عذاب النار عن جنة من بيتعلق من أبناء الجمل وجنة إخواني من الأقارب في الدين أو في الدين والأجانب فليكن حسنا وتعبا يا سماء تولني ولا تكلني عن وارحم جميع المسلمين أبدا